السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة حبيب لمعلومات التقنية. هذه القناة خاوتي خاصة بالسعر تاع الأورو، وكذلك الشراء من الانترنت، وكذلك شراء الدولار من باينانس والتحويلات. في هذا الفيديو نعطيكم السعر نتاع اليورو في الجزائر، وكذلك بعض المناطق خاصة بسعر اليورو، باش تعرفوا كلشي بالتفاصيل وباش تجي جميع المعلومات. قبل ما تفرج الفيديو ما تنسوناش بالاشتراك وخاصة في الجرس باش تكون جديد. نبداو على بركة الله. تجي نتايا تبيع 100 اورو شدوها عليك ب2,700,000 وحتى ب2,710,000. هذه ما يخص في البيع. تجي نتا تبيع شو بهذه السومة. العكس تجي نتا تشري عليهم ولا هما يبيعوا لك 100 اورو، يبيعوها لك ما بين 2,720,000 حتى ب2,730,000 حتى ب2,740,000. خاوتي ملاحظة، الأسعار نتاع الأورو راها تختلف من ولاية إلى الولاية، تكون على بالك وحسب الكمية. مثال إذا كانت عندك تاي 1000 أورو يشدوها عليك بسومة ب2,730,000، أقل من 1000 أورو يشدوها عليك ب2,710,000. إذا كانت عندك تاي 2000 أورو يشدوها عليك ما بين 2,740,000 حتى ب2,745,000. هذا الأسعار خاوتي راه حساب السوق. الأورو ماهوش ثابت 100%، الأورو خطرة يطلع وخطرة يهبط، ديرها في بالك. المهم خاوتي لحقنا la vidéo، عجبكم هذا الفيديو لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس باش يكون جديد، والسلام.